بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم في قناه الشيف عايده. ان شاء الله النهارده هنعمل نوع من انواع الشرب اللي بنشربها في الشتاء وتدفينا. مع بدايه الشتاء هنبدا نعمل شوربه البصل، ودي ما بنشربهاش غير في المطاعم، ما بنعملهاش في البيت. النهارده هنعملها نفس طعم المطعم واحلى كمان وانضف. تعالوا نشوف عملنا الشوربه بتاعتنا دي ازاي. يلا بينا يلا بينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في فيديو جديد، وصفة جديدة. إن شاء الله النهاردة هنعمل شوربة البصل. عندي أي كمية، دول حوالي نص كيلو. هقطع البصل بتاعي جوليان، شرايح، مكعبات، أي تقطيع أنت عايزاه، وهنقطع الكمية كلها بتاعتنا. ولأول مرة تشرفوني في القناة ما تنسوش تعملوا لايك لو عجبكم الفيديو، واضغطوا على كلمة اشتراك أسفل الفيديو بلون الأحمر. هيظهر لكم علامة الجرس بلون الأحمر، اضغطوا عليها وفعلوا الجرس بكلمة الكل عشان يوصلكم كل جديد مني إن شاء الله. أنا بقطع البصل زي ما احنا شايفين، وزي ما قلت لكم أي تقطيعة احنا عايزينها. النهارده هنعمل شوية شوربة بجد جميلة جدا جدا، ولما تعمليها مرة هتعمليها على طول. طبعا الشتاء بدأ هل علينا، وطبعا بيبقى محتاجين نشرب شرب كتير تدفينا، فهنعمل الفترة الجاية أنواع مختلفة كتير من الشوربة. كده احنا قطعنا الكمية بتاعتنا زي ما احنا شايفين. هنجيب بقى حلة على البوتاجاز، وهنحط فيها معلقة زبدة وشوية زيت، وهخلي الزبدة بتاعتي تسيح، ولما تسيح نشوف هنعمل ايه. هنا بعد ما فكت الزبدة وساحت، هضيف البصل بتاعي اللي انا مقطعاه، وهنقلب البصل بتاعنا. اقعدي قلبي في البصل لغاية ما يبدأ يدبل معاكي. ايدك فيه وكل شوية تقلبيه كده، علشان مش عايزاه يتحرق من تحت. انا عايزة البصل كله يبقى لونه واحد، لونه موحد. زي ما شايفين كده بقعد اقلب فيه. هقعد اقلب البصل لغاية ما الاقيه بدأ يدبل والحجم بتاعه بيقل في الحلة. انا عايزه اللون البراون، او اللي هو اللون الغامق، عشان يديني اللون الشوربه يبقى غامق، لكن مش عايزاها تبقى غامقه قوي. هنا البصل عندي دبل، فانا عايزه اكرمل البصل شويه. هجيب معلقه سكر، معلقه شاي تكون مليانه سكر، وهقلب السكر مع البصل عشان انا عايزه اكرمل البصل، ولكن مش عايزاه غامق. انا عايزه اكرمل البصل يبقى لونه كله واحد، يكون لونه موحد. هقعد اقلب. وبعدين هضيف معلقه توم صغيره، ورشه ملح، وهقلب، افضل اقلب ايدي فيها، اقلب لغايه ما ياخد اللون موحد كله، يبقى لون لون الذهبي في ما يكونش غامق. انا مش عايزاه غامق قوي، وانتي بتتحكمي في درجه غمقان الشوربه من درجه غمقان البصل نفسه، وانت بتشوحيه. شايفين البصل بقى لونه عامل ازاي؟ هو غامق شويه بس مش باين في الاضاءه. احط في الحاله دي 3 معالق هرميين كبار دقيق، وقلبي بقى الدقيق مع البصل، واقعدي شوحي بقى الدقيق، بحيث ان هو تحس ان هو شوح زي كانك بتعملي البشاميل بتاعك. اقعدي شوحي الدقيق مع البصل لغايه ما تحسي ان الدقيق اتحمر فعلا معاكي. بصي هتلاقيه بدا يتقل معاكي حتى في المعلقه. اقعدي قلبي فيه، اه، حتى تلاقيه كله بدا يتكتل، وتحس ان هو يبدا كتله واحده. احط رشه ملح، رشه فلفل اسود صغننه قوي عشان ما يبانش في البصل، عشان ما تبانش في الشوربه تبقى لونها وحش. او لو عندك فلفل ابيض يبقى حلو قوي، تحطي ربع معلقه شاي فلفل، وقلبي
هو كده ايه، خلاص الدقيق بتاعي كده يعتبر انا شوحته كويس مع البصل. عندي 3 كوبايات شوربة، شوربة فراخ، شوربة لحمة، اي شوربة عندك هتحطي 3 كوبايات. 3 كوبايات حلوين كده كبار، وبعدين هتقلبي وتفكي بقى ايه لان الدقيق هو والبصل مكلكعين زي ما انتم شايفين في الحلة. فانا هبدأ اقلب لغاية ما يفكوا مع بعض، وهغطي الحلة وهسيبها تاخد وتدي مع نفسها. وقبل أول ما يبدأ في الغليان أهدي البوتاجاز وهسيبها حوالي نص ساعة تستوي مع بعض لغاية ما البصل يستوي. بعد نص ساعة هكشف الحله والاقي بسم الله ما شاء الله، بص البصل عامل ازاي، بصوا زاد في الحله ازاي. طبعا انت عايزه تسيبي البصل كده بتحبيه ممكن تسيبيه، لكن انا مش هسيبه كده. انا هضربه، هسيبه لما يهدى شويه، وهضربه بالهاند بلندر او في الخلاط اللي انت عايزاه. بس ما تضربوش تنعميه قوي، خليه يبقى في خشن شويه، في سنه طعم البصل، بحيث لما تيجي تاكليه او تشربي الشوربه تحسي بالبصل في تحت اسنانك. فهنا انا عايز اقول لكم ان الشوربه كده رهيبه كده من غير الكريمه، طعمها خطير خطير. ولكن انا كان عندي حوالي نص كوبايه كريمه في التلاجة، فقلت ايه طب ما انا احطها وازود بيها الشوربه. لكن عايز اقول لكم ان الشوربه من غير الكريمه بجد طعمها خطير، وهم فعلا. مجربوها من غير الكريمه تحفه. سيبيها بقى تاخد وتدي مع نفسها، تغلي غلوتين كده بالكريمه. وعايزه اقول لكم ان سمك الشوربه كده حلو، لان هي لما بتبرد وتهدى شويه هي بتتقل. فما تخلوش اتقل من كده علشان ما تلاقوهاش تقيله قوي. انا عايزه اصب بقى بولة الشوربه على قد كل واحد كده ياخد البوله كده ماشي. تصب في السلطانية كبيرة أو اللي هي البولة الكبيرة بقى، ونغرف منها على السفرة. اللي يعجبك واللي يريحك، دي حاجة بتاعتك انتي وانت حرة فيها. طبعا عندك توست تحمريه، عيش فينو ممكن تقطعيه شرايح وتدهني وشه زيت زيتون بحتة تومة، أو زيت عادي بتوم، وتحمريه في الفرن وتحطيه على التكريم على الشوربة. تحفة بجد، طعمها وهم. أنا اتفاجئت فعلا بطعمها. طعمها جميل جدا. وكده وصفتنا خلصت النهارده، واتمنى يا رب الفيديو يكون عجبكم، والى لقاء جديد، واستودعكم الله، والسلام عليكم.